سلام حنوناتي، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا غاية لاباس، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال، تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله يا رب العالمين. اليوم هنايا حنوناتي جيتكم بوصفه جد رائعة وناجحة 100% الشيرات. وهذه الوصفة الخطرة ماشي انا اللي غادي نديرها، بغا نديرها ميمتي معاكم. هنايا باغي نطيبوا معاكم العسل تاع الدار، يجي ما شاء الله الشيرات. هنايا الشيرات كيما راكم تشوفوا عندنا 2 كيلو تاع السكر الشيرات، وهذاك 2 كيلو تاع السكر قلعوا منه كاس ناقص 2 صباع الشيرات. هذا الكاس الاسطوري كاع عندكم في الدار. علاه؟ على خاطرش هذا نخلوه على جهة، ديريه في طاوه تكون ثقيلة وخلوه يتكرمل الشيرات. نديرو هنايا ال sachet الزاوجه، وهنايا الشيرات نجيب نص يوتر تاع الماء، 2 كيلو نقلعي منها كاس ناقص 2 صباع تاع السكر الشيرات. هذه الوصفة ناجحة 100%. انا ميمتي كانت ديرها، نعقل عليها كاع ملي كنت صغيرة كانت ديرها ميمتي كاع، ما نشروش حنايا العسل، نستعملوه غير في الدار ويجي ما شاء الله الشيرات. جربوه والله ما تندموا. هنايا الشيرات ديروا نص يوتر تاع الماء، وهنايا الشيرات هذا السكر ديروه يتكرمل على نار قليله، غير عزتي كما ينحرق لك، على خاطر الا انحرق لك غير تنجمي تفيسي، على خاطر يطلق لك ديك المرورية ويتحال لك. وهنايا الشيرات درت العسل يطيب بالتحريك المستمر، غير ساعة ساعة حركي، ساعة ساعة حركي. علاش؟ على خاطر باش السكر ما يلصقلكش والسكر ينحل في الماء، ما تغفليش عليه. وهنايا الشيرات 2 حجرات تاع الشب. هذا الشب ينباع عند العطار، عند العشاب، تقولي عطيني الشب يعطيك الشب تاع الحجرة. هذا علاه ديروا الشب في العسل؟ على خاطرش باش من يطيب ما يوليلكمش سكر. وهنايا جيبي لي حبه ليمه قسميها على 2، وهنايا الشيرات هذاك الكاس تاع السكر راه يتكرمل، ساعة ساعة خلطوه باش ما يلصقلكمش. وهنايا الشيرات تجيبوا لي كاس هذاك الاسطوري معمر ماء، يليق يكون حامي، حمية غاية الغاية. هنا الشيرات صاي السكر راه ذاب الشيرات، نحل كاع في الماء، والكراميل تاعي راها تتكرمل الشيرات مع التحريك المستمر، يليق حتى يذوب. هنايا شوفوا ذاب السكر، خلطوه بالسيليكون، المغرف تاع السيليكون ولا المغرف تاع اللوح باش ما يلصقش، ما تخلطوش نتاع ال inox. وهنايا الشيرات العسل كي يطلق لكم هذوك الرغاوي عرفوا باللي صاي طاب الشيرات. هنايا الشيرات كيفاه تعرفوا باللي العسل تاعكم طاب؟ هنايا كي ديري قضبي المغرف تاع السيليكون وقعدي ديري بين صباحتك هكا، تعرفي باللي طاب، يقعد يلصق بين صباحتك، عرفي باللي صايرة واجد، ما تخلوش حتى يثقال. وهنايا هذاك الماء اللي حميته في طاوه واحدة اخرى. حمية غاية الغاية، وكي تذوب لك الكراميل شوفي كيفاه ديري هذه العملية وعسي روحك حنونتي، على خاطرش كيما تعرفوا الكراميل يطير وتحرقي روحك غير بالعقل تدريجيا على زوج خطرات. هنايا ثاني كي ديروا هذاك الماء الحامي قعدوا تحركي غير بالعقل باش ما الكراميل تجي تنحل في ذاك الماء اللي درناه. وهنايا الشيرات تشوفوا هذاك الكراميل اللي تكرمل نزيدوه مع هذاك النص يوطرو الماء اللي درناه عليه، على خاطرش اللون تاعه باش يتبدل ما يقعدلكش العسل تاعك ابيض. وهنايا شوفوا الشيرات كي ديروا تعرفوا باللي طاب، شوفوا الفقاعات، شوفوا الزبد، هنا يعرفوا باللي راه واجد. ما تقولوش باللي لا مازال ما طاب مازال ما ثقال، على خاطرش غادي كان تزيدي تثقلي غادي يولي لك حلوة. هنايا الشيرات شوفوا كي ديروا كيما هكا عرفوا باللي راه واجد. وهنايا الشيرات حنوناتي كيما وجدت معاكم العسل، المهم هي اللي دارته الله يحفظها ويسترها، قالت لكم غير دعوه الخير منكم هذا مكان. شوفوا الشيرات راه واجد déjà ما شاء الله. هنايا ça y est كي قلعناه من النار، خليه يبرد. شوفي كي يجي كي يبرد يولي لك ما شاء الله الشيرات، ما يولي لك لا سكر لا والو، يجيك عسل ومعسل الشيرات. واستعمليه بالصحة والراحة الشيرات، ودعوة الخير بالشي غير ميمتي حتى انا اللي وريتكم وشاركت مع حباباتي. ما تنسوش نتوما الشيرات ما تبخلونيش حباباتي بالتعليقات و les j'aime les commentaires، وبارطاجوا لي الفيديو، وتهلاو في رواحكم في الصحة والراحة الشيرات، وفي حصة قادمة ان شاء الله.